اهلا وسهلا، مرحبا، ربي يحفظكم ان شاء الله. اروح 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 اروح، هيا اروح اروح. قول لي الرقم، قول لي. 0771 52 76 45. قال لكم راه عندي هذه فيها محرك essence، قال لكم السبيقه فيها على برا والعظمة زينة. هذه اللي قالها مولاها. اروح ليها ساميني، اروح ساميني، اروح راجل، اروح. الغاز فيها ما فيهاش؟ خير صباح خير، صباح الربح، الله يحفظكم ان شاء الله. قال لكم ال peinture فيها على برا والعظمة تاعها صحيحه. افتح لي capot، الله يفتح ليه. وفيها شوية تاع تنغار، ماهيش اللي فيها شوية رشاوه تاع tapis ات، راه قال لي عليها. فيها الموتور ال boîte cinquième ولا quatrième؟ فيها ال boîte quatrième، امورها قاعدين الله يبارك. النوع المحرك هذا زين، batterie جديد، راكم عارفين شوية تاع الشاوي منها ومنها، راكم عارفين. خريده زينة، l'année تاعها 1981. سهلة، هذا الرزق ابني، ها الرزق، الربز. الله يحفظكم ان شاء الله. اها وراك ساكن خويا؟ راك هنا في وسارة؟ قال لكم راني في عين وسارة، راني ضارب لها كاربيراتور جديدة، تختار بها ولا هنا برك؟ ونروح بها ونحب. قال لكم راني نختار بها. مرحبا بكم، اللي يحب يجي مرحبا به، يبيع ويبدل. السلام عليكم.